المستمع ميم السهلي بعث يسأل سماحتكم عددا من الأسئلة. في أحدها يسأل عن القول المشروع عند سماع الرعد أو رؤية البرق، جزاكم الله خيرا. جاء في بعض الأحاديث أنه قال لسماع الرعد سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وكان ابن الزبير يفعل ذلك إذا سمعه رضي الله عنه. أما البرق فلا أذكر شيئا في هذا، لا أذكر شيئا يقال عند رؤية البرق، ما أعلم شيء من السنة في وقت هذا. نعم. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم. توحيد الربوبية منصوص عليه في القرآن، توحيد الألوهية، توحيد الصفات، كل هذه الأشياء منصوصة في الكتاب والسنة